بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نتعلم كيف ننزل الكود الخاص بالمحاضرات. في البداية راح يتم رفع كل المحاضرات ككودينج على موقع اسمه جيت هاب. في بداية الدورة أنا حكيت لك فكرة الجيت والجيت هاب، وفي عندنا كورس كامل من الصفر إلى الاحتراف لتعلم الجيت والجيت هاب. اليوم أنا بدي أعلمك كيف تنزل الكود. أول إشي كيف تنزل كل المحاضرات مرة واحدة أو تنزل محاضرة محاضرة. أول إشي راح تلاقي اللينك اللي بأخذك على كورس HTML البروجكت، راح تلاقيه في الديسكربشن. لما تفتح اللينك راح يظهر لك بهذا الشكل، وهون راح يوريك كل المحاضرات اللي احنا بنشرحها خلال الدورة. طبعا متأكد راح تحكي لي ايش هاي 9 و10 و11 و12، انت لسه ما اخذتهم، لكن انا ضفت لك اياهم عشان تعرف كيف نقدر ننزل كل المحاضرات عادي بدون اي مشكلة. طيب هسه كيف بدنا ننزل كل المحاضرات؟ اول اشي قبل ما ننزل تقدر تتصفح المشروع داخل الجيت هاب. في المحاضرة السابقة احنا تعلمنا البيلد HTML. بس هسه على الفولدر قال لي في عندك index.html، وهي وراني الكود. هي وراني ال HTML، الهيد، البادي، وراني كل الكود اللي انا كتبته. طب بدي ارجع محل ما كنت موجود، بس هون على الكورس HTML. طب في طريقة ثانية اتصفح فيها الفولدرات؟ بقول لك بتكبس دوت، او تكبس عليها مباشرة راح يفتح لك الفيجوال ستوديو كود على شكل براوزر. طلع كيف؟ هي الدرس السابع، وهي الاندكس، وهيك أنا بقدر أتصفح كل الكود باستخدام الفيجوال ستوديو كود على البراوزر. طب افرض ما اشتغل معك الدوت، تكبس ساعتها على كنترول دوت إذا ما اشتغلت معك الدوت. يعني إحنا هسه تعلمنا كيف نعمل فيو لمشاريعنا على الجيت هاب بدون ما أنزلها. طيب هسه لو بدي أنزل كل المحاضرات مرة واحدة، بروح على الكود وبعمل داونلود زي اي بي فايل، وهيك بنزل كل المحاضرات عندي بشكل كامل. هي الملف المضغوط show in finder. في الويندوز هتلاقيها show in folder. في الويندوز بتعمل رايت كليك واكستراكت هير او اكستراكت فايل. في الماك دبل كليك بيعمل اكستراكت، يعني بفك الضغط عن الملف. لو دخلنا هسه على الكورس HTML هتلاقي كل المحاضرات موجودة عندي. احنا اخذنا البيلد HTML، الكومنت والهيدر والباراجراف والايمج راح ناخذها في المحاضرات القادمة. فمثلا هي عندي هسه البيلد، وهي عندي هسه هون الاندكس، افتحها دبل كليك. طب كيف بدي افتح الكود؟ نفتح الفيجوال ستوديو كود. هتقول لي كيف؟ ناسي. بفتح الفيجوال ستوديو كود. طبعا هسه انا في عندي مشروع شغال، فاروح على الفايل واعمل كلوز فولدر. بعد هيك راح اروح على الفايل واعمل اوبن فولدر، واروح على الداونلود. هي كورس HTML ماستر، وهي اوبن، وهي كل المحاضرات. طيب هل بقدر انزل فقط محاضرة واحدة؟ بحكي لك كيف. نرجع على الجيت هاب. هون لازم تركز على شغلة اسمها برانش. برانش هي عبارة عن مسارات. في كل محاضرة أنا بنشئ لك مسار. كيف يعني؟ اكبس على الماستر من هون وراح تلاقي لسن 7. ال يعني لسن، يعني الدرس، درس 9 10 11 12. فمثلا أنا بس بدي أنزل الدرس السابع اللي أخذناه في المحاضرة السابقة، بكبس عليه. ساعتها فقط راح يجيب لي الدرس السابع، وبروح على الكود وبعمل داونلود زي اي بي فايل من السهل، وبعمل شو ان فايندر، دبل كليك، وهيك فك الضغط على هذا الفولدر، وتطلع فقط جاب لي الفولدر الخاص في المحاضرة السابعة. آخر نقطة بدي أحكي لك إياها، بتقدر تعمل ستار للكورس ال HTML. هتقول لي كيف؟ بكل بساطة بتروح هون بتعمل عليها ستار. شو الفايدة من هاي الستار؟ لما تنشئ حساب في الجيت هاب، بدل كل مرة تدور على كورس ال HTML راح تلاقيه موجود عندك في حسابك. هتقول لي كيف؟ بروح على حسابي من هون، وهي المهندس محمد السيد. إذا رحت على الستار فراح ألاقي الكورس ال HTML. طبعا هذا الحكي كله شارحه أنا في الدورة المتعلقة في الجيت والجيت هاب.
إذا مش حاب تاخذ الدورة كاملة برضو راح أحط لك رابط كيف تنشئ حساب على الجيت هاب بشكل بسيط وسهل. إذا مش حاب تعمل هسه حساب وبس تنزل المحاضرات برضو ما في مشكلة، لكن الجيت والجيت هاب هاي مهارة لازم تكون موجودة عند أي مطور. أتمنى كانت أفكارنا واضحة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.